أنهي أحسن وقت للتمارين الرياضية؟ في دراسة حديثة قارنت بين أوقات اليوم وتأثيرها على التمارين الرياضية، وقسمت اليوم لثلاث أوقات. الوقت الصباحي هو من الساعة 7 للساعة 9 صباحا. الوقت التاني اللي بيسموه وقت الظهيرة، وده من الساعة 9 صباحا لحد الساعة 4 مساء. الوقت التالت من الساعة 7 للساعة 9 مساء. ابتدوا يقسموا الأشخاص اللي في التجربة دي لثلاث مجموعات، كل مجموعة بتتمرن في وقت من الأوقات بتاعة اليوم ده. بعد 12 أسبوع ابتدوا يقارنوا النتائج بين المجموعات دي كلها. اكتشفوا إن الأشخاص اللي بيتمرنوا في الفترة الصباحية من الساعة 7 صباحا للساعة 9 خسوا أكتر من أي مجموعة تانية، محيط الوسط بتاعهم أقل من أي مجموعة تانية. النتيجة النهائية للدراسة كانت بتنصح إن أنت لو عايز تتمرن بهدف التخسيس إن أنت تتمرن في الفترة الصباحية من الساعة 7 للساعة 9 صباحا. ايه تفسير الوقت ده؟ اصحاب الدراسة فسروا الموضوع ده ثلاث تفسيرات. التفسير الاولاني هو ان الاشخاص اللي متعودين يتمرنوا الصبح او الاشخاص الصباحيين عموما ما بيتعرضلوش لظروف في شغلهم بتخليهم يلخبطوا الجدول الزمني بتاعهم. معروف جدا ان استقرار الجدول الزمني واستقرار جدول اليوم بيعمل استقرار هرموني في الجسم. الاستقرار الهرموني بيزود معدل الحرق وبيقلل الشهية. ولقوا ان الاشخاص اللي بيتمرنوا الصبح بياكلوا على مدار اليوم سعرات اقل من اللي غيرهم بحوالي 200 ل 300 سعر. ده ممكن يكون سببه ان الاندورفين اللي بيتفرز بعد التمارين الرياضيه وهو هرمون السعاده بيساعد ان هو يحسس بالشبع، يحسس ان انت مبسوط فما تاكلش بزياده. التفسير الثالث ان الاشخاص اللي بيتمرنوا الصبح لقى ان هم اكتر ناس عندهم استمراريه، عندهم كونسيستنسي، وما بيعملوش انقطاع في التمارين الرياضيه على المدى الطويل. واي استمراريه في اي حاجه انت بتعملها بتؤكد النجاح. فلو انت عايز تتمرن عشان تخس بغرض التخسيس اتمرن من الساعة 7 صباحا للساعة 9 صباحا. طيب نبذة صغيرة كده. معاكم دكتور أحمد متولي، استشاري الجلدية، تجميل التغذية العلاجية. خلاص كنا بنتكلم عن التمارين الرياضية. الفرق فين الأوقات بين وقت الصبح ووقت الظهر ووقت وقت بالليل لو انت عايز تخس بغرض التخسيس. طيب ايه سبب تاني للموضوع دوت؟ السبب اللي برضو مهم جدا عشان تزود حرقك في وقت في وقت التمارين الرياضية تحرق على قد ما تقدر، هو ان انت لما بتتمرن الصبح بتبقى صايم. لما بتتمرن بعد فترة صيام أكتر من 8 ساعات أنت مخزون الكربوهيدرات اللي في جسمك أو الجلايكوجين ده اللي هو شكل تخزين الجسم للكربوهيدرات بتقل جدا. خلاص الجسم بيستهلك كل الجلايكوجين اللي في الجسم في خلال 24 ساعة، ده لو أنت ما اتمرنتش. طيب لو انا بقالي 8 ساعات صايم ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان انا مخزون الجلايكوجين اللي في الجسم تقريبا قل بنسبة 50%. فلما يجي الجسم يبتدي تتمرن انت وتلعب رياضة بالذات من الساعة 7 صباحا للساعة 9 صباحا، هتلاقي نفسك بتحرق 50% الجلايكوجين اللي هو اللي باقي في الجسم، و50% او اكتر من اللي بتحرقه بيبقى عبارة عن دهون صافي. فانت بتزود حرقك للدهون، وده بيساعد جدا وبيساهم جدا ان انت تزود امكانية الخسسان وامكانية حرق الدهون بالذات في الفترة الصباحية ديت. طيب ده لو احنا عايزين نتمرن عشان نخس. نتمرن ايه التمارين الرياضية اللي تساعدنا علشان نخس؟ ناس كتير جدا اتكلمت عن التمارين القلبية او الكارديو، خلاص، وقالك ان الكارديو ده مش حلو، الكارديو وحش جدا. دراسات كتير بتقول ان الكارديو ملوش اي لازمة. ده كلام فارغ. احنا دلوقتي هنتكلم عن 3 انواع من التمارين الرياضية. التمرين الاولاني وهو الكارديو. خلاص الكارديو اكسرسايزز او التمارين القلبية زي ايه؟ زي المشي، المشي السريع، زي الهرولة، خلاص، زي الجري المتوسط مش الجري السريع، زي تمارين السباحة، زي تمارين ركوب العجلة، زي كل التمارين ديت. التمارين دي تمارين ليها مكانها. التمارين دي مهمة جدا جدا جدا. لإيه التمارين دي مهمة للتخسيس؟ لا، التمارين دي مهمة علشان صحة القلب، اسمها كارديو فاسكولار اكسرسايزز. كل الدراسات الحديثة بتقول ان الستيدي ستيت كارديو او التمارين القلبية متوسطة او قليلة المجهود دي بتلعب على جزء معين في الجسم كده، وهو اسمه الايروبيك اكسرسايز. الايروبيك اكسرسايز او التمارين الهوائية، انت بتزود حرق الاكسجين في الجسم. طبعا ناس كتير تقول لك لا دي تمارين بتقعد فترة طويلة، ما بنستهلكش
ما بتحرقش سعرات عالية، تضييع للوقت، الكلام ده كله. ولكن هي التمارين دي هي اكتر تمارين مؤكدة ومثبتة علميا انها بتحسن صحة القلب، بتسخن صحة الاوعية الدموية، بتقلل ضغط الدم، بتقلل الكوليسترول والدهون الثلاثية اللي في الدم، وبتزود معدل او متوسط العمر بمش اقل من 5 ل10 سنين. اللي لو ستيدي ستيت كارديو او التمارين القلبية قليلة المجهود. خلاص، يبقى احنا كده بنقول ان انت عشان تتمرن، عشان تزود صحتك، عشان قلبك تعبان، عشان تحسن من صحتك، اتمرن تمارين قلبية زي المشي، زي الهرولة، وزي السباحة. طيب انا عايز اخس، انا ماليش في الكلام ده كله وعايز اخس. عايز اخس زي ما كنا قلنا قبل كده، الخسسان او النزول في الوزن، انت بتنزل دهون وبتنزل ميه وبتنزل عضلات. احنا عايزين نمسك الجسم ونقول له يا جسم تعالى، ما تحرقش عضلات بعد اذنك، ما تحرقش، ما تنزلش ميه كتير بعد اذنك، نزل شويه ميه اللي انت حابسهم عشان الاسترس والضغط العصبي والتعب والمجهود اللي بنعمله اثناء النهار والضغط العصبي وكل دوت، لكن احرق دهون على قد ما تقدر. طيب الجسم يقول بص يا معلم، انا دلوقتي لما بحرق سكر كيميائيا باخد من 4 ل7 خطوات، لما بحرق بروتين باخد من 8 ل9 خطوات، لما بحرق دهون باخد اكتر من 16 خطوة عشان اخد جزيء الدهون واحوله لطاقة، فتبتدي تطلع ايه؟ تبتدي تطلع الطاقة اللي انت محتاجها عشان تبذل المجهود. فانا عشان احرق الدهون هيطلع عيني. طيب نعمل ايه؟ في حلين عشان نجبر الجسم ان هو يحرق دهون. الحل الاولاني وهو ان احنا نلعب تمارين قلبية، تمارين قلبية على قد ما نقدر. ليه تمارين قلبية؟ اللي لسه قايلينها، التمارين القلبية اللي هي اسمها الايروبيك اكسرسايزز او التمارين الاكسجينيه. خلاص، دي الجسم بيلاقي ان انت بتعمل مجهود ولكن مجهود متوسط. المجهود المتوسط ده الجسم بيقول انا اقدر ان انا اخد جزء من الطاقه اللي انا عايزها دي من السكر ومن البروتينات، واخد جزء من الدهون عشان انا عندي وقت، انا بعمل مجهود متوسط، فانا عندي وقت ان انا احول الدهون لطاقه. الجسم مش محتاج طاقه كبيره، مش محتاج طاقه عاليه قوي. فلنفترض مثلا ان الطاقه 100، يعني 100 وحده. خلاص، الستيدي ستيت كارديو او المشي مثلا او الهروله الخفيفه او السباحه الخفيفه بتحتاج مثلا خلاص 10 وحدات كل ربع ساعه مثلا. خلاص، فالجسم يقول ايه؟ طيب انا هاخد 5 وحدات من السكريات ومن البروتينات، وهاخد 5 وحدات كمان من الدهون. بعد كده سنة سنة هنبتدي ايه؟ السكريات والجلايكوجين يقل طول ما انت بتزود الوقت. معروف جدا ان لو عديت ساعة في التمارين الرياضية ايا كانت التمارين، لو عديت ساعة مخزون الجلايكوجين اللي في جسمك كله خلص، ويبتدي الجسم يحرق من الدهون بتاعته فقط. فهنعمل ايه؟ فهنزود الوقت في الستيدي ستيت كارديو. هل ده صح؟ لا، ده حاجه مش حلوه جدا. انا دلوقتي ايه عمال اقول لك؟ العب تمارين خفيفه، زود الوقت، ما اعرفش ايه. واحد يقول لي انا هقعد العب تمارين خفيفه وهقعد العب وقت كبير، هجيب وقت لكل ده منين؟ وهجيب استمراريه، هجيب قوه اراده للاستمراريه لكل ده منين؟ خليك معايا بس للاخر. طيب لو انا زودت المجهود شويه، فالجسم بقى يحتاج مثلا 50 وحدة طاقة كل ربع ساعة، الجسم هيعمل ايه؟ الجسم هيبتدي ياخد 40 وحدة من السكريات ومن البروتين و10 وحدات بس من الدهون، لان الدهون بتحتاج وقت كبير عشان تتحول لطاقة، لكن السكريات والبروتين ما بتحتاجش الوقت الكبير ده. لو انا زودت المجهود كمان، كل ما ازود المجهود ايه اللي هيحصل؟ زودت المجهود قوي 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 لدرجة ان الجسم بقى محتاج 100 وحدة كل ربع ساعة. الجسم هيعمل ايه؟ هياخد 80 وحدة من السكريات ومن البروتين، وهياخد 20 وحدة بس من الدهون. كل ده جهد على الجسم.
كل ده مجهود على الجسم. طيب انا عملت ده نص ساعة بالظبط، كل الجلايكوجين اللي في جسمي، كل السكريات اللي الجسم مخزنها في العضلات وفي الكبد خلصت. ما قداميش دلوقتي غير ان انا ابتدي اكسر بروتين او ابتدي اكسر دهون. طيب احافظ على البروتين ازاي من الجسم عشان ما يتكسرش وابتدي اكسر في الدهون؟ من هنا بقى يجي ان الستيدي ستيت كارديو تبتدي تبقى مش كويسة. خلاص، لو انا عايز ازود الطاقة جامد، انا عايز اقول للجسم احرق دهون بسرعة ولكن في وقت قليل. هنا يجي نوعين من التمارين الرياضية، وهو الهيت تريننج والتمارين الريزيستنس اكسرسايزز اللي هي تمارين السويدي بتاعت الجسم، تمارين الريزيستنس باندز، او تمارين اللي هي الجيم ورفع الاثقال وكده. التمارين دي بتعمل ايه؟ كل انواع التمارين دي بتعمل مجهود جامد، خلاص، هاي انتنسيتي ورك اوت، خلاص، بيخلي الجسم يتحول بسرعه جدا لحاجه اسمها انيروبيك اكسرسايز او انيروبيك اكتيفيتي. ان التمارين دي غير هوائيه. يعني ايه غير هوائيه؟ يعني انا بقدر اكسر البروتين واقدر اكسر الجلوكوز، ولكن ما اقدرش اكسر الدهون قوي في التمارين دي. فهكسر الجلوكوز اولا، بعد كده هبتدي اكسر البروتينات، تمام. وبرضو حرق الدهون بيبقى قليل قوي في التمارين دي. ولكن اول ما اخلص اول ما اخلص تكسير الجلايكوجين، هبتدي احرق دهون امتى؟ لما تريح. يعني ايه لما اريح؟ عشان كده الهيت تريننج، وعشان كده التمارين الريزيستنس تريننج وبالذات الحديد والكلام دوت يفضل جدا ان هي تبقى بانترفلز. يعني ايه بانترفلز؟ يعني انت تبتدي تتمرن لمدة مثلا دقيقة، خلاص، جامدة قوي، وبعد كده تبتدي تريح لمدة مثلا دقيقتين، تتمرن دقيقة جامدة وتريح دقيقتين. فوقت الراحة ده اللي بيحصل، فوقت الراحة الجسم بيعوض الاكسجين بتاعه، دي رقم واحد. رقم اتنين، الجسم بيبتدي يحرق في الدهون، يحول الدهون لطاقة عشان تبتدي تجيب طاقة تاني عشان تقدر تكمل التمارين. طبعا التمارين دي لا انصح تماما ان هي تستمر اكتر من ساعة باي حال من الاحوال. واحد بيقول لي طب انا بقعد في الجيم 4 ساعات. انت بتقعد في الجيم 4 ساعات، انت بتعمل ايه في ال4 ساعات؟ فنط لي بالظبط انت بترتاح قد ايه وتتمرن قد ايه. مستحيل حد يتمرن تمرين قاسي واوقات راحه قليله اكتر من ساعه واكتر من ساعتين بالكتير لو هو متعود على الكلام دوت. يبقى يعني نلخص الكلام اللي قلناه تاني. احنا عايزين نتمرن، احسن وقت للتمرين ايه عشان نخس؟ هو وقت الصباحي من الساعه 9 صباحا من الساعه 7 صباحا للساعه 9 صباحا. اتمرن ايه؟ العب ايه؟ طيب علشان تخس احسن حاجه تتمرنها علشان تخس هي تمارين الهيت تريننج، اللي هي التمارين الانترفلز، تمرين مجهود عالي، خلاص، لفترة قصيرة، زي مثلا لو هنخليها مثلا الجري او المشي او الحاجات دي، بس عايز احولها لهيت تريننج عشان نستفيد من الحاجات اللي اتكلمنا عليها من شوية، ان احنا نزود المجهود جامد فنسخر العضلات بتاعت الجسم وفي نفس الوقت نحافظ على البروتينات بتاعتنا. هنجري مثلا لمدة دقيقة، خلاص، او دقيقتين، وبعد كده نريح لمدة دقيقتين او 3، وبعد كده نكمل تاني نجري دقيقة او دقيقتين ونريح لمدة دقيقتين او 3 دقايق، وهكذا لحد ما نوصل مثلا ل20 دقيقة او نص ساعة. يبقى انت كده اتمرنت تمارين كامل هيت تريننج ممتاز جدا، وهيساعد جدا في حرق الدهون. طيب انت عمال تقول ان انا ما بحرقش دهون اثناء التمرين، فالكلام متناقض. ازاي ما بحرقش دهون اثناء التمرين وازاي ده هيساعد في التخسيس وهيساعد في حرق الدهون؟ هقولك يا سيدي. اولا انا اثناء التمرين اتخن تمرين في الدنيا، خلاص، بيحرق في الساعة مثلا 600 كالوري، خلاص. لو انت واحد بقى عضلاتك كبيرة وجسمك متعود على الحرق وكده، ممكن توصل ل1000 كالوري في الساعة. مش دي البوينت اللي بنتكلم او بنركز عليها. البوينت اللي بنركز عليها انا عايز ابني عضلات وعايز احرق دهون بعد التمرين. في زي مصطلح كده اسمه ايه؟
اسمه excess post exercise oxygen consumption. يعني ايه excess post exercise oxygen consumption؟ يعني الاستهلاك الاكسجيني الزائد بعد التمارين الرياضيه. ده ما بيحصلش خالص مع تمارين القلبيه، ده بيحصل مع تمارين الهيت تريننج، وبيحصل مع تمارين اللي هي بتاعه الريزيستنس تريننج، بتاعه التمارين بتاعه الجيم، او التمارين اللي هي الانتنسيتي او الشده بتاعتها عاليه قوي وفيها اوقات راحه قليله. ايه اللي بيحصل؟ ده بيحصل ان الجسم طبعا زي ما احنا قلنا اثناء التمارين، معظم التمارين بتبقى تمارين لا اكسجينيه اللي هي انيروبيك اكسرسايزز. الجسم بيستهلك معظم الجلايكوجين بتاعه، بيستهلك بعض البروتينات، واستهلاكه للدهون بيبقى قليل في طول فتره التمرين. ولكن انا دلوقتي خلصت تمرين، خلاص عايز بقى طاقه عشان اكمل الانشطه اليوميه اللي انا بعملها، عايز اكمل حياتي. الجسم عايز يكمل انتاجه الفسيولوجي، عايز اكمل انتاج الهرمونات وانتاج الفيتامينات والمعادن والكلام دوت. هعمل ايه؟ هيبتدي الجسم يستهلك اكسجين بصوره اعلى من الطبيعي، بنسبه بتوصل لحد 40 و50% زياده استهلاك الاكسجين ده، وعايز طاقه. اجيب طاقه ازاي؟ اجيب طاقه عن طريق الدهون، لان هي دلوقتي مصدر الدهون الوحيد المتاح قدامي. هزود استهلاك الاكسجين وهزود استهلاك الدهون، هبتدي احرق دهون طول النهار. يبقى انا ما بدورش على حرق دهون اثناء التمرين خالص، انا بدور على حرق دهون طول النهار بعد التمرين، والفتره ممكن توصل لحد 24 ساعه بعد التمرين. ولكن ده ما بيحصلش مع التمارين القلبيه، ده بيحصل مع الهيت تريننج ومع التمارين اللي هي الريزيستنس اكسرسايزز، زي تمارين السويدي وزي تمارين الجيم او تمارين الحديد. طيب انا دلوقتي هزود معدل الاكسجين بتاعي على مدار 12 ساعه، فيبتدي الجسم يبقى مكنه حرق دهون طول النهار. يبقى انا كده بضرب عصفورين بحجر، بلعب في وقت قليل، ببني عضلاتي وفي نفس الوقت وبحرق دهون طول النهار. ايه الكاتش في الموضوع دوت؟ الكاتش او الان في الموضوع دوت ان انت محتاج تعوض الكربوهيدرات بتاعتك، محتاج يعني تبقى وجبه مغذيه بعد التمرين فيها بروتين كتير، وجبه متوازنه فيها بروتين كويس، فيها كربوهيدرات، لازم يكون فيها كربوهيدرات عشان تعوض الجلايكوجين اللي في العضلات واللي في الكبد. عشان لو ما عوضتش الجلايكوجين اللي في العضلات والكبد، هيبتدي الجسم يفضل انه يحرق البروتينات. فعشان كده الكربوهيدرات في حاجه عارفينها كويس قوي في علم النيوتريشن، ان الكربوهيدرات عندها حاجه اسمها بروتين سبيرنج بروبرتيز. يعني ايه؟ يعني بتحمي البروتين من الاستهلاك. فالكربوهيدرات مش عدوتك خالص، ولكن بشروط لو انت بتعمل الطريقه اللي قلت لك عليها ديت في التمرينات. طيب انا عايز اتمرن علشان ابني عضلات ومش عايز اخس. انا مش عايز اخس، انا واحد رفيع وعايز اتمرن عشان ابني عضلات. هعمل ايه؟ طيب احنا في حاجه اسمها سيركاديان ريزم. يعني ايه سيركاديان ريزم؟ السيركاديان ريزم دي معناها ان الهرمونات بتاعتنا بتفلكتويت او بتزيد وتنقص على مدار اليوم. الصبح بيبقى فيه هرمون الكورتيزول، خلاص ده هرمون هدمي، بيبقى زيادة قوي الصبح، وعشان كده ده بيسهل علينا ان احنا نحرق دهون او ان احنا نخس في التمارينات الصباحية. ليه؟ لان الكورتيزول برضو بيبقى عالي الصبح. كل ما نلعب رياضة الصبح الكورتيزول بيبقى عالي شوية، فبيبتدي الجسم يفضل ان هو يحرق الدهون بتاعته او ان هو يكسر، لان هو في النظام الهضمي. تمام. طيب انا عايز ابني عضلات دلوقتي ومش عايز اكسر خالص، هعمل ايه؟ السيركاديان ريزم بيقول ان الكورتيزول بيبقى عالي الصبح وبيبقى قليل بالليل، والعكس التستوستيرون سواء انت راجل او ست، التستوستيرون بيبقى عالي بالليل وبيبقى قليل الصبح. احسن وقت ليه علو التستوستيرون بيبقى مساء من الساعة 7 للساعة 9 مساء، ده اعلى وقت لعلو هرمون التستوستيرون او هرمون الذكورة سواء عند الرجالة او الستات. زي ما قلنا هرمون التستوستيرون هو هرمون بنائي، وهرمون بنائي للعضلات بالذات. خلاص بيحسن بناء العضلات، بيحسن الحرق، بيزود الحرق جدا، بيزود البناء في الجسم كله عامة. طيب يبقى انا مش عايز اخس، او انا عايز ابني عضلات الاول. انا مثلا واحد عايز ابني عضلات الاول وبعد كده ابقى اخسس. يبقى سيادتك هتتمرن او هتفضل ان انت تتمرن دايما بالليل
في اوقات اللي هي من الساعه 7 للساعه 9 مساء هتمرن ايه؟ طبعا هتمرن ريزيستنس اكسرسايزز او تمارين المقاومه عشان اقوي او اكبر العضلات بتاعتي. طيب هل ده معناه ان انا ما اعملش تمارين قلبيه خالص؟ انت دلوقتي قلت لي عايز تخس، العب هيت تريننج او العب التمارين بتاعه الريزيستنس او بتاعه مقاومه العضلات الصبح، ونلعبها بالطريقه اللي هي هاي انتنسيتي ونريح، هاي انتنسيتي وتريح. طيب ما العبش ولو عايز ابني عضلات هاتمرن التمارين الريزيستنس تريننج او تمارين اللي هي المقاومه، سواء كانت سويدي او سواء كانت بريزيستنس بانز او سواء كانت بالجيم، وفي الفتره المسائيه من الساعه 7 مساء للساعه 9 مساء، عشان ده احسن وقت في السيركاديان ريزم بيزيد فيه هرمون التستوستيرون. هل ما العبش كارديو خالص؟ هل ما العبش لو انتنسيتي او لو امباكت اكسرسايزز خالص؟ لا، لازم نلعبها ولازم ندخلها جوه التمارين بتاعتنا. احسن حاجه العلماء لقوها ان هي تزود معامل الحرق بتاعك، وان هي تزود متوسط عمرك، وان هي تزود الصحه عامه، هي اللو ستيدي ستيت كارديو زي ما قلنا في اول الفيديو خالص. يبقى لازم ادخلها في التمارين بتاعتي. الرياضيين، لعيبه كمال الاجسام، ابطال كمال الاجسام عامه، عرفوا الموضوع دوت، الدكاتره نصحوهم بيه، لان في رياضيين بتوع كمال اجسام كتير جدا طبعا بعد الشر عن الجميع بيتوفوا في اعمار صغيره جدا، والسبب ده ان هم بيركزوا تماما على الريزيستنس تريننج وعلى الريزيستنس اكسرسايزز، وما بيركزوش خالص على موضوع الستيدي ستيت كارديو. فاللي بيحصل ان الجسم ضغط الدم بيزيد، خلاص الكوليسترول بيزيد عشان طبعا الاكل بتاعهم، وعشان عضلاتهم كبيره قوي، وعشان طبعا بياخدوا تستوستيرون صناعي الكلام دوت، فمتوسط اعمارهم بيبقى قليل قوي. ابتدى الدكاتره ينصحوهم ان هم يزودوا الكارديو مع التمارين بتاعتهم، فابتدوا يفكروا هل العب كارديو قبل التمرين، العب كارديو بعد التمرين، العب كارديو امتى. طبعا الموضوع ده قتل بحثا، فهنقول كل الاراء اللي فيه. اولا قالوا نلعب الكارديو قبل التمارين المقاومه او تمارين رفع الاثقال او الجيم او كده، علشان نحسن من صحه القلب وعشان نعمل ورم اب عشان نسخن. قالك ان ده مش احسن حاجه. ليه؟ لان انت اولا بتستهلك طاقه. احنا قلنا ان انت معظم تمارين المقاومه هي تمارين انيروبيك، يعني بتحرق الجلايكوجين او بتحرق الجلوكوز بسرعه قوي. فانا عندي كميه جلوكوز عامل زي البطاريه كده، عندي كميه جلوكوز او جلايكوجين قليله محدوده هتمشيني ساعه. هل الساعه دي اضيع منها ربع ساعه او نص ساعه في مشي مثلا، وبعد كده لما اجي اتمرن الاقي نفسي خلاص بجيب جاز مش قادر ارفع حتى 5 كيلو؟ لك لا، ده غلط جدا. انت محتاج ايه من تمارين الريزيستنس تريننج او من الرفع الاثقال؟ انت محتاج ان انت ترفع اوزان، انت محتاج بيرفورمانس عالي، انت محتاج كل ما المقاومه تزيد كل ما تزود بناء العضلات بتاعك، كل ما تزود معدل الحرق بتاعك، كل ما تمارينك يكون احسن. يبقى غلط جدا ان انا العب تمارين قلبي او كارديو قبل التمرين الحديد. طيب دوت معناه ايه؟ ما نلعبش كارديو؟ لا، ابتدوا يقول لك نلعب كارديو بعد التمرين الحديد. ودي كانت وحتى الان هي مشهوره وماشيه اليومين دول، ان احنا بنلعب كارديو بعد تمارين الحديد. وده سببه ايه او ده ايه العله اللي فيه؟ يعني انت لما بتلعب ريزيستنس تريننج بالذات لو هتركز مثلا على مجموعتين بس من العضلات، هلعب مثلا بنج وظهر مثلا، خلاص انا دلوقتي دخلت الدم بصوره كبيره قوي في عضلات البنج وفي عضلات الظهر بتاعتي، وجمعت الدم فيهم، والعضلات دي ابتدى يحصل فيها تكسير وابتدى يحصل فيها هدم والكلام دوت. هيحصل حاجتين: اولا المكان ده بقى فيه دم كتير، بقى فيه معامل التهاب كتير، وابتدى يتجمع فيه لاكتيك اسيد كتير. اللاكتيك اسيد هو المسؤول الرئيسي عن تقلص العضلات وعن الشده العضليه اللي بنحسها بعد التمارين، ودي حاجه طبعا مؤذيه جدا، بتقعد 4-5 ايام، او لو انت بالذات جديد في الموضوع دوت مش قادر تتحرك اصلا. تمام. الحاجه التانية اللي بتحصل ان انت الدم بيقل في العضلات التانية. فانا مثلا لو انا بلعب كل يوم مجموعتين او
او كل يوم مجموعه اللي هي بوش ماسلز بول ماسلز والكلام دوت. المجموعه التانية اللي ما اتلعبتش او اللي مريحه الدم مش ماشي فيها كويس. النتيجه ايه؟ النتيجه ان الاستشفاء مش هيبقى باحسن صوره. عشان الاستشفاء بيحصل ازاي؟ الدم بيبقى فيه المغذيات، هو اللي بيودي المغذيات للعضلات، فالمغذيات دي هي اللي بتعمل التكسير والبناء واعاده البناء وتظبيط العضلات. ده كله بيحصل عن طريق الدم. طب انا جمعت الدم في المكان اللي فيه العضلات اللي ايه اللي لعبتها النهارده، يبقى انا كده عندي 2 بوينتس وحشين بعد ما اتمرنت اللي هو تمارين المجموعات. لما العب كارديو بعد التمرين انا بشيل المشكلتين دول. ازاي؟ ان انا لما بلعب كارديو همشي مثلا. خلاص، روني كولمان كان بيتكلم ان هو في عزه كان بيتمرن مثلا لمده 4 ساعات مثلا في الجيم. ده لو هيتمرن 4 ساعات، المتوسط بيبقى من ساعه لساعتين، ومعديها ساعه كارديو، ساعه مشي او ساعه على العجله. ليه؟ عشان يحرك الدم في جسمه كله. ده بيساعد في الاستشفاء كويس جدا، بيقلل من افراز اللاكتيك اسيد، وبيقلل الشد العضلي، وبيقلل كل المشاكل اللي بتيجي مع الشد العضلي، وبيحسن الاستشفاء جدا. طيب، ولكن ده بيعمل برضو مشاكل تانية. ايه هي المشاكل التانية اللي بيعملها؟ ان انا التستوستيرون بتاعي كان زايد في الوقت ده. خلاص، فانا لما ابتديت امشي او العب ستيدي ستيت كارديو، ابتديت اوزع التستوستيرون بتاعي على الجسم كله، ابتديت ازود من هرمون الكورتيزول او الهرمونات الهضميه، فده بيأثر على بناء العضلات. فانا دلوقتي هوزع المغذيات، هوزع اللاكتيك اسيد، مش هخليه في مكان واحد، هحسن الموضوع ده كله، ولكن بناء العضلات نفسه هيبتدي يتأثر. طب نعمل ايه؟ ما انا دلوقتي انا عايز اخد الحلو من كل حاجه واقلل الوحش على قد ما اقدر. هعمل الموضوع ده ازاي؟ قالوا احنا هنمسك العصايه من النص، نلعب زي السيركاديان ريزم او زي التقلب الهرموني بتاعنا، هنمشي معاه. الصبح بيبقى الكورتيزول زياده، فده بيفضل الهدم، ان احنا نزود الهدم وان احنا نزود حرق الدهون وكده. فهنبتدي نلعب الصبح تمارين قلبيه، خلاص، او نحاول ندخل هيت تريننج بس بنسبه قليله قوي. ولكن الناس اللي بتلعب بغرض بناء العضلات، لا، ما يلعبوش هيت تريننج خالص. يعملوا ايه؟ يلعب تمارين قلبيه بس، تمارين قلبيه بس. فانا مش هكسر الجلايكوجين اللي في جسمي كله. انا لما بلعب تمارين قلبيه بلعب ايه؟ زي ما قلنا في اول الفيديو، بلعب عن طريق حاجه اسمها الايروبيك اكسرسايز، يعني تمارين اكسجينيه، فالجسم يقدر يحرق دهون في الوقت ده. هيبقى مثلا 50% من الحرق كربوهيدرات و50% بس دهون. فانا دلوقتي بحرق دهون وفي نفس الوقت بحافظ على الكربوهيدرات والجلايكوجين بتاعي. ليه؟ عشان بالليل انا محافظ عليه، عشان بالليل العب كارديو، اوزع اللاكتيك اسيد، اودع المغذيات على الجسم، عشان التمرين اللي لعبته تاني يوم يبتدي يحصل له استشفاء كويس. امشي مثلا اللي هي ال 10000 خطوه بتوعي اللي هم الريكومندد من منظمه الصحه العالميه ومنظمه القلب الامريكيه، ان هم بينصحوا ان انت تمشي من 6000 ل 10000 خطوه يوميا. امشيهم الصبح وبالليل. انا كده خلصت الصبح وايه لما كان الكورتيزول عالي، وبالليل لما التستوستيرون يعلى ابتدي العب التمارين اللي هي المقاومه، الريزيستنس اكسرسايزز، او التمارين زي السويدي زي ما قلنا، دي ريزيستنس اكسرسايزز، او الجيم، او الهيت تريننج، اللي هو زي الكروس فات وزي الكلام ده، عشان ابني العضلات، وفي نفس الوقت عشان استغل موضوع اللي هو الاكسس بوست اكسرسايز اوكسجين كونسبشن. يبقى انا كده مسكت العصايه من النص وعملت كل اللي اقدر اعمله عشان اتوافق مع التغير الهرموني بتاع الجسم، وفي نفس الوقت عشان اوصل للحاجه المثاليه عشان ابني عضلات وفي نفس الوقت احرق دهون. طيب، تنصحني بايه؟ انصحك ان انت الصبح، خلاص، ان انت لو انت عندك وقت طبعا تتمرن كارديو الصبح. خلاص، تمشي مثلا خلص اللي هو ال 6000 او ال 10000 خطوه بتوعك، اصحى صبح بدري من الساعه 7 مثلا قبل ما تروح الشغل وقبل اي حاجه، نص ساعه تقريبا. انت ال 10000 خطوه خلينا في 6000 الاول. لو انت واحد مثلا ما بتلعبش خالص او ما بتعملش حاجه، 6000 خطوه دي حوالي مثلا كيلو.
هننزل نتمشى، نبص على الطبيعة، نبص على المناظر الطبيعية. ومعروف برضو سيكولوجيا ان انت لما تتعرض للشمس بتاعت الصبح ولما تشوف المناظر الطبيعية وكده، ده هيحسن المود بتاعك وهيحسن مزاجك وهيحسن الاحساس، حاجة اسمها السنس اوف ويل بينج، احساس ان انت مبسوط، احساس ان انت مبسوط بالحياة. الحياة دلوقتي طبعا عشان الضغوط الاقتصادية والضغوط الاجتماعية وكده، الكل مضغوط والكل تعبان والكل متضايق. فلما احس بالاحساس اللي هو السنس اوف ويل بينج، احس ان انا مبسوط، ده هيفرق كتير جدا في يومك، هيخليك تواجه يومك بصدر رحب، هتواجهه بصورة احسن، هتواجهه بنفس مبسوطة ونفس راضية ونفس متفائلة. وبعد كده لو برضو عندك وقت تبتدي تلعب اللي هو الريزيستنس تريننج من الساعة 7 مساء للساعة 9 مساء. ايه الريزيستنس تريننج اللي العبه؟ انا دلوقتي ما بحبش اروح الجيم ومش عايز انزل الجيم. طبعا عايز تنزل الجيم، خلاص انت هتلعب مثلا مع ترينر. لو احنا عايزين نقول تمارين هيبقى في فيديو منفصل هنقول التمارين بصوره تفصيليه جدا، ولكن خلينا نتكلم لو انا واحد يعني انا كاوتش بوتيتو، انا واحد يعني قاعد على الكنبه ما بتحركش وعايز ابتدي اتحرك، اعمل تمارين. اعمل ايه؟ الساعه 7 هتقوم زي الشاطر، خلاص انا عايزك تعمل الحركات الرئيسيه بتاعت الجسم. ايه هي الحركات الرئيسيه بتاعت الجسم؟ وهي القرفصاء. خلاص ايدك قدامك، ايدك قدامك كده، خلاص. وبعد كده تعمل القرفصاء لمدة 10 عدات. وبعد كده تعمل تمارين ضغط 10 عدات. ما بقدرش اعمل ضغط، هعمل ضغط على ركبي، هحط ايدي وبعد كده اقف على ركبي مش على مشط رجلي 10 عدات. هعمل بعديها تمارين عشان الظهر. اعمل تمارين عشان الظهر ازاي؟ يا اما يبقى عندك عقلة في البيت، خلاص، يا اما تمسك لو عندك ترابيزه متينه، ترابيزه متينه عندك، امسك في طرف الترابيزه ونزل جسمك خالص وريح رجليك، نزل جسمك كده وامسك في طرف الترابيزه، خلاص، وبحيث يبقى معظم جسمك تحت الترابيزه ورجلك مفروده قدامك، وابتدي اطلع بجسمك 10 عدات. انا كده عملت، حركت الجسم كله، حركت كل الحركات الرئيسيه بتاعت الجسم. اعمل الموضوع دوت لمدة نص ساعة متواصلة، 10 عدات قرفصاء، 10 عدات ضغط على ركبي، 10 عدات تمارين قلب هول اب اللي هو تحت الترابيزة، خلاص. 10 نكررهم مثلا مرتين 3 مرات 4 مرات على قد ما تقدر، لحد ما تحس ان انت تعبت، او لحد ما تحس ان انت مثلا كسرت اتليست 20 دقيقة. لازم اتليست تكسر 20 دقيقة عشان الموضوع ده يبقى فعال بصورة كافية. عملت الموضوع دوت، آه انت كده ابتديت كويس جدا. 6000 خطوة الصبح، واعمل التمارين دي يوميا. اعمل الموضوع دوت لمدة شهر وشوف اللي حصل. مش هقولك اعمل دايت خالص، مش هقولك اعمل اي بلان، اعمل اللي بقولك عليه ده. شوف انت هتلاقي نفسك جسمك خس قد ايه. سيبك من النزول على الميزان خالص. شوف محيط وسطك بقى عامل ازاي، شوف لياقتك بقت عامله ازاي، شوف انت بتقدر تطلع السلم بدون مشاكل ولا لا. هتلاقي نفسك صحتك احسن، هتلاقي مودك احسن، خلاص، هتلاقي شكل جسمك ابتدى يبقى احسن، ابتدى يختلف. هنموف اون للخطوه اللي بعديها، ان انت 6000 خطوه بتوع الصبح خليهم 10، والتمارين اللي عملناها بالليل دي ابتدي اعلى بيها شويه، ان انت تعمل القرفصاء باوزان 5 كيلو مثلا او حاجه. تمارين الضغط اعمله ضغط عادي مش ضغط على الركب. التمرين بتاع العقلة بدل ما يبقى اللي هو على الترابيزة وكده، هات عقلة في البيت وركبها. مش قادر ألعب عقلة، حط كرسي تحت العقلة وابتدي ارفع جسمك، زق برجلك، حط رجل واحدة على الكرسي وابتدي زق برجلك وساعد جسمك سنة بسنة. مش عايز منها غير التمارين دي اسمها الفانكشنال اكسرسايزز. الضغط والعقلة والقرفصاء، الثلاثة دول هم الفانكشنال اكسرسايزز. احفظهم كويس. التمارين دي تمارين مقاومة، التمارين دي هتبني عضلاتك، التمارين دي هتخلي حياتك كلها مختلفة لو عملتهم يوميا. في ايام في الجيش وفي التربية العسكرية وفي اي حاجة ليها علاقة بالعسكرية، ما يعني صعب جدا يكون عندهم جيم الا في اماكن معينة. معظم تمارينهم بتبقى عبارة عن ايه؟ عن التمارين دي. ضغط، بطن، بيزودوا عليها تمارين البطن. مع ان تمارين البطن مش مهمه لو انت بتلعب التمارين دي صح. قرفصاء، ضغط، عقله، بطن، انت مش محتاج غير دول ومشي، ما تعملش اي حاجه تانية.
اعمل دول بس هتلاقي الدنيا مختلفة معاك تماما. تعالى نراجع على الكلام كله عشان يبقى في خطوات واضحة هنمشي عليها عشان تعرف تتمرن ازاي وتعمل ايه. صحة القلب والأوعية الدموية، وعشان تعيش من 5 ل10 سنين أكتر العب كارديو. إيه أحسن تمارين كارديو؟ المشي، الهرولة الخفيفة، السباحة، ركوب الدراجة أو ركوب العجلة. الحاجات دي هي من أحسن تمارين الكارديو اللي موجودة في الحياة عامة. عشان أحرق دهون ألعب الصبح من الساعة 7 صباحا للساعة 9 صباحا. أحسن تمارين لحرق الدهون هي الهيت تريننج أو الريزيستنس اكسرسايزز. ليه؟ عشان بتبني العضلات وعشان بتعمل حاجة اسمها excess post exercise oxygen consumption. عشان أبني العضلات اتمرن بالليل من الساعة 7 مساء للساعة 9 مساء resistance training، تمارين الجيم أو تمارين السويدي. اتمرن كارديو قبل الجيم ولا بعده احسن من قبله، والكارديو الصبح والريزيستنس اكسرسايز بالليل احسن منهم كلهم عشان يحسن معانا الصحة القلبية، وفي نفس الوقت يحسن معانا الصحة العضلية والصحة البدنية، ويكون متوافق مع السيركاديان ريزم او التقلب الهرموني. ان اول الجسم بيبقى فيه زيادة في الكورتيزول، زيادة في الهضم، فده بيحفز حرق الدهون، وفي اخر اليوم بيبقى فيه زيادة في هرمون التستوستيرون، وده بيزود او بيحسن بناء الكتلة العضلية. وده اللي بنستفيد بيه ان احنا بنلعب تمارين الجيم او تمارين الريزيستنس تريننج. دي باختصار احسن اوقات واحسن تمارين تتلعب عشان تبني العضلات وعشان تحرق الدهون. خليكم معانا، هنقول تمارين تانية كتير، هنقول بالتفصيل. لو عايز تنزل الجيم ومش عايز ترينر هقولك بالظبط تلعب ايه. هل تلعب اللي هو حاجة اسمها البرو سبليت اللي هو بنج وباي، كتف وتراي، ظهر ومش عارف ايه، ولا تمارين البوش والبول والليجز، ولا الفانكشنال اكسرسايزز. كل ده هنتكلم عليه بالتفصيل، وهتقول انهي تمارين تلعبها بالظبط، والغرض من التمرين. انت بتلعب عشان ايه؟ انت بتلعب علشان تخس، ولا بتلعب عشان تبني عضلاتك، ولا بتلعب عشان تحسن من صحتك عامة؟ خليكم معانا. كان معاكم دكتور احمد متولي، استشاري التجميل والتغذية العلاجية. خليكم متابعينا، وإن شاء الله هتشوفوا معلومات كتير هتبسطكم، وإلى لقاء آخر بإذن الله. باي باي.